Dos. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان وبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن الرحيم
ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਕੋਈ 15-20 ਮਿੰਟ Thank you.